Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien et bienvenue encore une fois dans cette nouvelle vidéo. Alors aujourd'hui, nous allons parler de l'impératif présent. اليوم غنتكلم لكم على l'impératif présent. Alors l'impératif est un mode qui sert à l'expression de l'ordre. يعني هذا l'impératif présent هو وسيلة للتعبير عن الأمر. مثال: كل، نم، mange, dors, allons-y, écoutez-moi. دونك هاد العناصر اولا هاد لي زيكسبرسيون هاد العبارات الامريه تيعطيونا جمل امريه اللي هما في اللغه الفرنسيه تيتسمونا دي فراز امبيراتيف. alors qu'est-ce qu'une phrase impérative? C'est une phrase qui contient un verbe à l'impératif. Je répète, une phrase impérative est une phrase qui contient un verbe à l'impératif. Il faut faire attention avec ve et fe. باش يكون عندنا une اللي هي féminin تنتكلموا على une phrase impérative. باش نتكلم على le verbe اللي هو masculin نقولوا un verbe à l'impératif. هذه بين قوسين. alors بالنسبة لهاد الجمل أو لهاد لي verbe اللي تيكونوا à l'impératif تيكون عندهم ثلاثة ديال الخاصيات. أولا أنه les verbes à l'impératif ne se conjuguent qu'à trois personnes, c'est-à-dire تنصرفوهم إما مع tu, إما مع nous, إما مع vous. généralement باش نصرفو شي فعل في le présent أو في le passé أو في le futur تنحتاجو دائما الضمائر اللي هما je, tu, il, elle, on, nous, vous, ils, elles. ولكن في الامبيراتيف في الأمر تنحتاجو لثلاث ضمائر فقط. L'impératif présent se forme sur la deuxième personne du singulier اللي هو tu, أنت, أنتِ, dors, mange, parle, etc. La première personne du pluriel nous, نحن. Allons-y. La deuxième personne du pluriel vous. dormez. هذا من جهة تانية تنقولوا بأنه فاش نصرف الفعل ديالي في الامبيراتيف بريزون أولا في الأمر نقولوا بأنه لي سوجي ناباريس جامي، يعني أنه الفاعل ما تيبانش، لأنني فاش نعطي الأمر راني تنعرف مع من تنتكلم، تنعرف المخاطب اللي هو أمامي، يعني هو tu هو vous هو nous اللي أنا je fais partie du groupe. يعني فاش نتكلم على nous يعني أنا والجماعة، دونك أنا عارفة مع من تنتكلم، ما تنحتاجش نتكلم على الفاعل في الجملة بويسك أنني هو أمامي، دونك تنعطي الأمر فقط dors, écoutez-moi bien, allons-y. بالنسبة les pronoms personnels sujets ne sont pas exprimés avant le verbe. عادة تنقول je mange, tu manges, il mange، ولكن فاش نوضع الأمر automatiquement تنقول mange, manger, mangeons. ما تنحتاج نستعمل les pronoms personnels sujets كذلك. أما بالنسبة للتصريف ديال الأفعال فعندنا أفعال اللي هما des verbes réguliers et des verbes qui sont irréguliers. alors بالنسبة لي verbes irréguliers هما الأفعال اللي ما تيتصرفوا اللي تيتبدلوا كليا، الشكل ديالهم تيتبدل كليا فاش نصرفوهم. ناخذوا على سبيل المثال le verbe être. alors le verbe être ما تيحتفظش بالشكل ديالو الطبيعي، بحيث أننا تنبدلوه تيولي لنا sois gentil, soyons sages, soyez présents. يعني فاش نعطي الأمر اللي هو مع tu, مع nous et مع vous الفعل le verbe être change complètement. c'est pour cela on l'appelle un verbe irrégulier. كذلك le verbe avoir est, ayons, ayez. le verbe vouloir veuille, veut, voulons, veuillez, voulez. بالنسبة le verbe savoir كذلك sache, sachons, sachez. كيف ما لاحظتوا معايا دائما عندنا ثلاثة ديال الضمائر فقط اللي تنصرفوا فيهم الأمر. بالنسبة لي فيرب ريغوليي، alors لي فيرب ريغوليي هما لي فيرب اللي ما تيتبدلوش من ناحية ديال الكتابة. pour les verbes réguliers on est، يعني الأفعال اللي هما ديال المجموعة الأولى
كيف ما سبق وشرحت لكم أنه الأفعال في اللغة الفرنسية تنقسموا لنا 3 ديال المجموعات. هاد كل مجموعة عندها لي تيرمينيزون ديالها بالنسبة للو بريزون. فاش نصرفوا الأفعال في لو بريزون اللي هو المضارع أو الحاضر، فإن كل مجموعة عندها التصريف الخاص بها. تناخذوا المجموعة الأولى اللي تنتهي لنا ب ER à l'infinitif. Les terminaisons ديالها في لو بريزون هو E مع je mange par exemple je mange تنوضع E à la fin. Tu manges ES, il mange E, nous mangeons ONS, vous mangez EZ, ils et elles mangent ENT. Alors بالنسبة لهاد الأفعال في الأمر تناخدو tu, nous et vous وتنكتبوهم، يعني تنحتفظوا بلو راديكال du verbe au présent de l'indicatif، تنحتفظوا بهم كما هما، ولكن كاين واحد الخاصية أنه الفعل فاش يكون مع tu تيكون نورمالمون مع ES، تنحيد لو اس في لامبيراتيف، تنحيد لو اس. لهذا تنقولوا بأنه pour les verbes réguliers et la deuxième personne du singulier اللي هي tu perd le s، تنحيدوا لها لو اس. جو ريبيت، الأفعال في اللغة الفرنسية تنقسموا لنا 3 ديال المجموعات. ناخذوا المجموعة الأولى هي المجموعة اللي لي فيرب ديالها تنتهيونا ب اي ER à l'infinitif. باش نصرفوا هاد الافعال في لو بريزون اللي هو في المضارع تيعطيونا لي تيرمينيزون ديال هاد الافعال تيكون هما او اس او ONS EZ ENT. بالنسبه للامبيراتيف، شنو هو الامبيراتيف؟ هو انني تنحتفظ il se forme sur le même radical que le présent de l'indicatif، يعني انه تيتصرف بنفس الطريقه نفس الشكل ديال لو بريزون دو الانديكاتيف، ولكن بالنسبه لهاد الافعال ديال المجموعه الاولى فتو تنحيدوا لها لو اس. الوغ تنقولوا parle، نورمالمون فاش نقولوا tu parles انت تتكلم في لو بريزون تنديو او اس، ولكن فاش نقول parle تنحيد لو اس. اما بالنسبه لنو ولا فو فتيحتفظوا بالشكل ديالهم ديال لو بريزون اللي هو او ان اس او زد. غير هو الفرق ما بين هم وما بين لو بريزون انني ما تنوضعش او ما تنكتبش الضمائر، ما تنقولش نو بارلون. فاش تنقول نو بارلون نحن نتكلم، ولكن الا حيت هذيك نو وقلت بارلون هذا امر. بالنسبه للبارلي كذلك تنقولوا vous parlez انتم تتكلمون او انتن تتكلمن، ولكن الا حيت ديك vous تنقول parlez تكلموا، تنعطي الامر تكلموا. دونك هذا هو بالنسبه للافعال اللي تنتميون للمجموعه الاولى، فهي المجموعه اللي تنتهي ب ER واللي مع تو دائما تتكون فيها لو اس في لو بريزون، ولكن هذاك لو اس تنحيدوه فاش نعطيو الامر. اما بالنسبه لنو وفو تيحتفظوا بالشكل ديالهم العادي اللي تتصرفوا فيه في لو بريزون. اما بالنسبه لي برونون اي اللي هما y و on il faut rétablir le s، بمعنى انه ناخذ مثلا vas-y vas-y، واخا لو فيرب aller نورمالمون ما تنتميش للمجموعه الاولى، ولكن رغم ذلك فهو تيكون عنده لو اس مع tu. فاش نقولوا tu vas في لو بريزون tu vas تيكون فيها لو اس، ولكن فاش نعطي الامر اللي هو va اذهب فتنحيد لو اس. فاش نستعمل لو y اللي هو vas-y vas-y، فهاد لو y تيسمح لي انني نخلي لو اس بالنسبه للامر vas-y. فاش نقولوا parlons فاش يكون عندنا on تنخلي لو اس. جينيرالمون فاش تشوفوا بانه كاين لو y او لا فاش يكون عندنا لو on تنخليو لو اس في بلاصتها فاش نتكلموا بيان سور على لي فيرب كي سو تيرمين بار ER. هذا هو القاعده العامه. دونك acheter par exemple il fait partie des verbes du premier groupe. تنقولوا achète achetons acheter. achète حيدنا لها لو اس اللي هي نورمالمون تتكون في لو بريزون مع tu، ولكن حيدناها في الامر. بالنسبه للافعال اللي تنتهيون ب er او لا re او لا war، que ce soit افعال ديال لو دوزيام جروب المجموعه الثانيه او الافعال اللي تنتمي لنا للمجموعه الثالثه،
فحنايا on ne supprime pas le s يعني مع tu ما تنحيدوش le s. On ne supprime pas le s de la deuxième personne du singulier du présent sauf pour les verbes type cueillir et ouvrir qui se conjuguent au présent de l'indicatif comme les verbes en et. بمعنى أنه الأفعال اللي تتنتمي لنا المجموعة الثانية والثالثة فما تنحيدوش لو اس بالنسبة لتو. مثلا فاش نقولوا fini ton travail fini يعني أكمل عملك أكمل fini نورمالمون مع tu دائما كاين لو اس في لو بريزون وكذلك بالنسبة للأمر ما تنحيدوش لو اس. الأفعال الأخرى ديال لو ترويزيام جروب كاملة تنخليو لها لو اس بالنسبة للأمر إلا الأفعال اللي تتنتمي المجموعة الثالثة ولكن تتصرف لنا كما المجموعة الأولى يعني تيكون عندهم نفس لي تيرمينيزون ديال المجموعة الأولى. نعطيكم مثال إذا خدينا لو فيرب ouvrir فأنا غنقول لكم بأنه هذا لو فيرب هذا تينتمي للمجموعة الثالثة بحكم أنه تينتهي لنا بإي آر. غتقولوا لي بأنه المجموعة الثانية كذلك تتنتهي بإي آر. غنقول لكم الفرق بيناتهم أنه finir بالنسبة لنو غنقولوا nous finissons ولكن ouvrir غنقولوا nous ouvrons. وقلت لكم بأنه فاش نسمعوا س دوز اس فهاد الأفعال تنتميون للمجموعة الثانية وهذا اللي تيخلي الفرق بينهم وما بين المجموعة الثالثة اللي عندهم نفس لا تيرمينيزون نفس لا مارك ميم مارك دو لانفينيتيف ولكن تينتميون للمجموعة الثالثة. دونك هاد لو فيرب اوفرير تينتمي للمجموعة الثالثة سيرت ولكن فاش نجيو نصرفوه في لو بريزون تنقولوا جوفغ تنوضعوا او tu ouvres es il ouvre eux تيكون عندهم نفس التصريف ديال المجموعة الأولى. وبالتالي القاعدة هنايا تتقول بأنه في الامبيراتيف هاد الأفعال تيكونوا بحالهم بحال المجموعة الأولى كذلك تنحيدوا لو اس رغم أنه القاعدة تتقول أنه الأفعال اللي تنتميون للمجموعة الثانية والثالثة تيحتفظوا لو اس بالنسبة لتو كم fini part vient sourit dit croit fait prend هادو كاملين تيحتفظوا لنا بلو اس بالنسبه لتو. ولكن الافعال اللي تيتصرفوا كما المجموعه الاولى فتنحتفظوا بنفس القاعده اللي هي تنحيدوا الاس بالنسبه لتو. هذا هو الدرس ديال اليوم. تنتمنى ينال الاعجاب ديالكم وانه يكون واضح ومفهوم. اللي خصنا نعرفوا انه لامبيراتيف بريزون هو الامر هو فاش نوضعوا الامر تنستعملوه مع on l'utilise avec 3 pronoms personnels اللي هما tu nous et vous. فاش تكون عندنا المجموعه الاولى او الافعال اللي تتنتمي المجموعه الاولى اللي تنتهي ب er comme marque de l'infinitif ف tu تنحيدوا لها لو اس او الافعال اللي تتصرفوا مع تو تنحيدوا لهم لو اس اللي هما نورمالمون لو اس دائما تيكون مع هاد الافعال في لو بريزون ولكن تنحيدوه لها في الامبيراتيف. بالنسبه للافعال ديال المجموعه الثانيه والثالثه فهي دائما تتحتفظ بداك لو اس صوف الا الافعال اللي تتصرف بحالها بحال المجموعه الاولى. على بروشين.